Salam alaikum. Donc, dans la vidéo, on va essayer d'expliquer ce que c'est que le protocole PPP. Donc, je dis les deux routeurs, on les a adressés. On va show interface serial 1.0. أول حاجة ملي كنشوفوا هاد لا سورتي كنلقاو لونكابسيلاسيون باغ ديفو هي الاش دي ال سي. مكتوب لنا اونكابسيلاسيون اش دي ال سي. صافي هاد لي بور هادو خدامين بلونكابسيلاسيون اش دي ال سي اللي هو ان بروتوكول بروبريتير سيسكو. دونك هاد الاش دي ال سي كيخدم لنا في لي زيكيبمون سيسكو. جا هاد البي بي بي اللي هو ان بروتوكول ستاندار qui nous a ajouté plusieurs avantages منهم la compression ou la sécurité. Pour assurer هذيك la sécurité des données كاين دو بروتوكول، كاين الباب وكاين الشاب. حنا دابا غنبداو بالبي بي بي افيك باب. غنبدل لونكابسيلاسيون. غنجي مثلا هنايا كونترول سي غنديرو ليه، غنجي هنايا نقول ليه كونف تي انت سيريال 1.0. نتيستي بعدا البينك باش يبان لكم بلي راه كيبينكيو. هانتوما من راوتر 0 لراوتر 1 البينك سكسسفول، دونك راه كيبينكيو. دونك دابا غادي نديرو انت سيريال 1.0 انكابسيليشن بي بي بي. انكابسيليشن بي بي بي. غنحاولوا نعاودوا البينك. دابا واحد درنا لي انكابسيلاسيون بي بي بي، واحد باقي في اش دي ال سي. لاحظوا بلي البينك ما يبقاش يدوز، لحقاش لي دو تيب دونكابسيلاسيون سون ديفيرون. غنجيو دابا غنديرو شو انترفيس سيريال 1.0. شو انترفيس سيريال 1.0 باش تبان لكم بلي لونكابسيلاسيون ولات مكتوبه هي ولات مكتوبه بي بي بي. ما بقاوش كيبينغيو واخا عندهم لا ميم ادريس راسو. غنجيو هنايا. ضحك يا خرازي ضحك، المغرب كله غيتفرج فيك ان شاء الله. هنا كونتي غنديرو انت سيريال 1.0 غنقول ليه انكابسيليشن بي بي بي. دونك حنا درنا لونكابسيلاسيون بي بي بي. غنبينغيو من هنا لهنا هو سكسسفول. دونك ولات عندنا لو ميم بروتوكول دونكابسيلاسيون. دونك ولا البينغ غيوسي. حنا دابا بغينا لا سيكوريتي. اول حاجه غنبداو لا سيكوريتي البي بي بي غنديرو ليه افيك باب. غنشوفوا شنو هو هذا الباب. بور كونفيغوري لا سيكوريتي اش غنديرو اكسيت كونفتي انت سيريال 1.0 انكابسيليشن بي بي بي. بي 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 اوثنتيكيشن هانتوما علامه استفهام. كاين باب باسورد اوثنتيكيشن بروتوكول، وكاين شاب شالنج هاندشيك اوثنتيكيشن بروتوكول. دونك هذاك الشاب بلي سيكوريزي كو الباب. حنا غنبداو بالباب. غنديرو ليه باب بي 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 باب سانت يوزر نيم. غنصيفط لو نون ديالي مثلا R1 باسورد غندير سيسكو مثلا. غنمشي للروتور الاخر نفس القضيه كونفتي انت سيريال 1.0 انكابسيليشن بي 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 اوثنتيكيشن باب بي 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 باب سانت يوزر نيم. غنصيفط لو نون ديالي مثلا R2 باسورد سيسكو باش ما نتخلطوش لينا. نسميو هذا هوست نيم R2. دابا اش غندير؟ خصني اجوتي لوتيليزاتور اللي باغي ندوي معاه. انا في R2 غناجوتي R1 يوزر نيم R1 باسورد سيسكو حيت عطيت ليه المود باس سيسكو. وغنمشي للروتور R1 غناجوتي ليه R2 كسيت يوزر نيم R2 باسورد سيسكو. وانا ساليت غنبينغي. الا داز البينغ صافي دير البي بي بي افيك باب راه خدام. فوالا هذا البي بي بي افيك باب راه سا مارش تري بيان. الا غلطتي في هذاك لوتيليزاتور اللي كريتي هنا ماشي هو اللي كريتي ليه ما غتخدمش. مثلا جو في ريزومي درنا انا كونفتي انت سيريال 1.0 انكابسيليشن بي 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 اوثنتيكيشن باب وكتقول ليه بي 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 باب سانت يوزر نيم. مثلا انا دابا في R1 غنقول ليه R1 باسورد سيسكو. هذا باش ما نتلفوش غنسميو هذا هو R1. دونك كان في الاول هنا راه في الاول درت هوست نيم R1 هوست نيم R1. غندير كوبي كولي كونترول سي وغنديرو هنايا. بالنسبه للروتور الثاني غنديرو هذا الشيء هوست نيم R2 بي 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 عاوتاني سانت. غنصيفط اللوغين ديالي والباسورد ديالي. فوالا وي بي بي باب سانت يوزر نيم R2. انا هذا ها بي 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 باب ماشي مشكل.
بي بي باب سانت يوزر نيم وهنا بي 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 باب سانت يوزر نيم. اوكي الملاحظه اللي غنقول هنا هو كرييت خصني نكري هنا يوزر نيم جو دو اجوتي ليوتيليزاتور الاخر. دونك هنا انيبل كونفتي هوست نيم ار 1 غنقول له يوزر نيم غناجوتي لي روتور كي سون اوتوريزي ا كومونيكي افيك موا ار 2 باسورد اللي عطيتو ليه. وهنا عاوتاني غناجوتي اللي غيدوي معايا يوزر نيم ار 1 باسورد سيسكو. تري بيان. دونك الا مشيت دابا هنا درت ليه يوزر نيم ار 2 باسورد سيسكو وجيت هنا قلت ليه بي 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 باب سانت يوزر نيم ار 2 باسورد درت ليه سيسكو شي حاجه اخرى ولا شي مود باس 1 2 3 ما يقدرش يكومونيكي معاه. علاش؟ ملي كيصيفط هذا اللوغين والمود باس ديالو ار 2 باسورد سيسكو هذاك الار 1 كيحاول يقلب عليه واش عنده في لاباز دو دوني ديالو لوكال واش كاين يوزر نيم ار 2 بصح واش المود باس هو سيسكو. ديك الساعه كيخدم. الملاحظه الثانيه بالنسبه للباب هاد نقدر مثلا يوزر نيم ندير ليه باسورد سيسكو 2 وهنا يوزر نيم ار 1 نقول لي باسورد سيسكو 1 ا كونديسيون انك ملي غتصيفط المود باس ديال ار 2 ها انت قلتي بي بي باب سانت يوزر نيم ار 2 خصك تقول لي باسورد سيسكو 2 هذاك المود باس باش كرييتيه في ار 1. ميم شوز بالنسبه للبي بي بي باب سانت يوزر نيم ار 1 خصك تقول لي باسورد سيسكو 1. هذا الشيء باش نقول بلي لي مود باس ماشي ضروري يكونوا فحال ماشي ضروري يكونوا فحال باغ كونطخ في الشاب اللي غنقراو من بعد بزاف منا كيكونوا فحال حيت ما غنصيفطوهمش. دونك هذا هو البي بي بي avec PAP. Protocole très simple, وهذا moins sécurisé que le SHA.